كتمتلكوا الذهب او حتى ال diamant، اللهم بارك، ومخبينه غير نهار كبير، غالبا مخازينه في البلاكارات، كترسلي اشارة كونية طاقية على انك ما كتستحقيش هاد الذهب، وبالتالي كتكوني ما بيك ما عليك حتى كتجيك واحد الحادثة اللي كضطري تبيعي فيها كل الذهب ديالك بحال الزازيه وكتجلسي على الطس. النساء اللي كتفضل اشتراء ال plaqué or او التشيليك او ال XP، هذوك الاكسسوارات المذهبه اللي ما كتخسرش بالماء بصفة مستمره، وسطروا لي على بصفة مستمرة كل نهار، كترسلي اشارة طاقية كونية على ان قيمتك ناقصه بحال هذاك الشيء اللي لابساه، وكتبقاي تجذبي ما يشبهك بطريقة مستمره. الذهب ماشي كنتزينوا به او كنبانوا به فقط، الذهب عنده فوائد علاجيه، ينقص الطاقة السلبية وكيبدلها بالطاقة الايجابيه، كيعاونك على التقليل من القلق والتوتر، على تنظيم درجة الحرارة خصوصا في ال ménopause، وكيقوي جهازك المناعي. ما عندكش باش تشري الذهب، ممكن تعوضيه بالفضة، حتى هو معدن حر وتا هو عنده قيمة رمزية كبيرة، كيساعدك بنفس الطريقة اللي كيساعدك بها الذهب. تفكري جداتك اللي دائما كانت لابسه دبليج الفضه، كيفاش كانت الطاقه، الهدوء والسلام الداخلي ديالها.